نقول لك الصح، انا لو كان نكمل هكذا راح نلاشي. انا لا فهمت مليح مدام زكية، راهي تاكله بزاف على هذا النهار. علاش عليك التنوفيق هذا؟ زعما تلعب انت خير منا نتايا، ما تعياش. على كل حال اليوم ربي ستاره، خاطر هذاك ال journaliste هذاك اذا شكرنا انا نوليو des esclaves تاع الخدمة، ولا ما شكرناش زكية يطيح لها ال moral. هيا هيا بركونا من الهضرة، كل واحد يشوف شغله، راح الحال علينا. اليوم نحب كل شيء يشعل. احمد روح جيب لنا les commandes. هاتي يا مدام هاتي. يما يما انت تاني اليوم تجي تعاونينا. عجوزه كي بحالي لازم تعاونك. يما يا يما شكون يقدر لك؟ جيبي هيا جيبي نعاونك. صح احمد مازالك هنا؟ ها روح جيب les commandes. OK OK راني رايح. هاك. ومنير، منير وين راه؟ مانيش عارف يا مدام، خرج. ها كي نسحقوه عمرنا ما نلقاوه. هيا هاوي هاوي. قاعدة هيا يا بن عمي راح تبات تما. راني حابة الغزالة تشعل كيما عمرها ما كانت. شعل لازم نريبوها ونعاودو نبنيوها من جديد ويا ربي. خيرها المبعوث تاع التلفزيون يروح la Riviera ما يجيش لهنا. جاب لي ربي كاين زوج مطاعم لهنايا وماشي محال يفوت علينا. هاي هيا لا لا نعتبروا بلي هذا المطعم يولي هاك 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 هاك، بصح الماكلة نتاعك ما تنتكلش. يعني كي تجي تشوفي عنده الحق شوية. شوف يا سيدي راكم تفهمتوا على راسي. اما لا نقول لك يا سي قاده، راني تفكرت واحد ال recette بكري خلاص تاع جدودي، صح طياب عادي تاع كاركوطه بصح بنين يهبل. 20 سنة وانا نعرفك الماكلة نتاعك ما تنتكلش. اما لا وجد روحك كل شيء حيتبدل، ماشي غير الريفيرا تعمر ال restaurant تاعها، من اليوم حنا هما كل شيء. اضحك تمسخر بيا. لازم نخرجوا من هذا ال cauchemar هذايا. واش نديروا؟ شوف لازم علينا نمنعوا هذاك ال représentant تاع الطبخ هذاك يلحق النساء تاعنا. راهو déjà في الطريق. ايه راه في الطريق على بالي، يلحق هاد العشية. لازمنا نمنعوه يلحق لهنا ويهلكنا راحتنا. ايه بالهضره كل شيء سهل على بالي. اسمع ما نلحقوش تاني المقبرة. شوف واش تقول لو كان اختي مسعوده تعقلنا تيزانه، بصح خسارة راهي في الحبس. اسمع دبر راسك، شوف كيفاش تخرجها من الحبس. انا على بالك la retraite تاعي راهي معلقه justement بهاد ال tisane. هاي هاي عطيتها برقده مهبوله. C'est pas normal، كاين غير les criminels اللي يعجبهم رقاد في الحبس. انا ما درت والو، مانيش شافيه. اخلايا هادي انا. اخلايا هادي انا كي دخلتي في زنيقه الهبال ما تفكرتيش هادي اخلايا. نوار كاع راهي تهدر على مسعوده جاكسون. انا ما جبتش خبر كي دروكاوني على المندبه اللي درتها. ما وليتيش تزعفي انتيا؟ علاش نزعف؟ انا نعذر كي درتني في الحبس. راك تنقي في الحالة نعاونك. سعودة. نعم. راكي شو راكي حابة تعاونيني؟ على خاطر راني نشوف بلي ما تعرفش دير الشغل. على بالي راهم جايوني l'inspection اليوم، لازم الحالة تكون تبرق. نقول لك اجبد روحك وخليني ندبر راسي. سرحتها. صحيت صحيت شريف صحيت. Non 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 jamais، لازم دير حمله ذات منفعه عامة على ال scandale اللي درتو لي في الطريق. خويا العزيز جيت تطلع ليا، شحال راني فرحانة. راهي غير تضحك يا، واش صرا لها؟ C'est normal تضحك، ولات مايكل جاكسون، c'est normal تضحك. صح اختي. شوفي راني محتاجك توجدي لي واحد ال tisane معقره كيما تعرفي. واش هاد الهضرة اخويا؟ واش راك تقول؟ اختي تبقى هكذا. Bien sûr d'après le professeur vétérinaire عبد الكريم لازم لها ايامات باش تعاود تولي الحالة الطبيعية تاعها. مسعوده. ماهوش مليحة، نهار كامل هو هكذا. خزر في يدي، فكرني في البقرة تاع الكوري تاعي، عندهم خزرة واحدة مبحرة. لا لا، الغزرة ديالو زاد هكذا. او هذا مدبرس خلاص، ما يرياجيش. وش بيك؟ باش يرياجي ما يرياجيش، بصح باش يعلف هو الاول. جات بركي انا متمسخير، انت لا عيطتي لي سما الدعوة vraiment grave. ما كاين والو، ما حملهاش كي بطلوا les fiançailles على خاطر مازالوا يحبنينا. نينا نينا، هاك الطاكسي وين راهي مسعوده؟ ما بقاتش مسعوده. انا نعرفها، تجيها على 16 باش ترعب الناس. هي اللي راهي مصروعه على طرق، بدلتها ولات غير تضحك وتبتسم، حتى الدبانه ما تديهاش. كان ماشي حق عليها، خلاتها بينا. حتى عقلها وكرهت لي حياتي. اسمع على حسابك، شكون هاد السيد تاع l'émission اللي جا مخبي؟ شوف لو كان نحيو المراة يبقى المجعيط والسمينه. بنادم دوك هذا يحرض كاع الجزائر باش يتوقل بنا، يقدر يكون شكون؟ مفحشوش ياكل يبلع ويهضم. سمينه. انا ما نوليش وراه، نتبعوه نخطفوه نربطوه نديرو له كمامه في فمو ونسقوه للجزائر. ايه اسمع، مانيش انا لك العجيبة. اما لا تحب يدخل la Riviera والغزاله و la retraite تاعك تروح لك في الشكاره. سمينه sûr سمينه. قالوا لي واش عجبك فيها، جاوبت لي جالو فني، خذوا عيني شوفوا بيها. ما على باليش واش صرا ولا واش تبدل، بصح مسعوده جديدة هذه انا نموت عليها. وانا نموت على بنت خويا الزينة. قولي لي ترسميني العشية ما نخلصوا ال service ندير لك واحد ال dessin. اي هاي انتم دركا ما شبعتوش من الهضرة يا اخي، كلشي واجد. كلشي واجد، واليوم راني نصرف الماكلة تاعك راهي تريح بنينه. يا حنونه هذا طياب جداك، الله الله، راني متاكدة تاع التلفزيون جاو عندنا. وشكون اللي قال لك جايين لعندك؟ هم رايحين la Riviera. الطريق كاملة من العاصمة لعين النوار، والطاكسي غير يحكي ها الغزالة ها الغزالة. شواه وعلاش؟ على خاطر خلصتو باش يهضر كيما هكذا، تحسبي فيها باطل. خلصتيه ولا غير تحيروا؟ تقدروش تسيو مرة واحدة في حياتكم تربحوا بعركة بينكم؟ تقدروش؟ عندها الحق نينا، حرام عليكم تخدعوا الناس. شوف يا سيدي كي عاد سلطانة القباحه تربيني انا اللي فيه نقا ما يتنقى، دوري دوري طيحي في القباحه تاعك. هيا دركا كل واحد وشغلو. ما شفتوش واحد شوية سمين شوية فرطاس من l'inspection تاع la police تاع الجزائر؟ منصف خويا الصغير راجل تاع الدار، نتبع النصايح تاعك، انا وليت نسلكها وحدي وحدي. درت tartine بصح ما راكش وحدك وتستاهل خير من tartine. على بالي ما نعرفش نطيب. انا نعرف نطيب، ودوك ندير لك الماكلة اللي تموت عليها. بطاطا فليو. منصف خويا على بالك تقدر تحكي لي كلش، انا اختك تقدر تهضر لي حتى على نينا واش صرا بيناتكم. ما جبتيليش كاع نينا هادي. وراك رايح؟ رايح في الواد. دوكا شميسه ما كاش سخانه بزاف والما بارد باش نبرد. ما تعرفش تعوم. معليش مالا نجي معاك. ها بصح نروحو نبدلو الحوايج وهكذا نروح مع خويا نضربو لها تحويسه انا وياك en famille. مليح كي يكونوا مع بعض من داك. لا لا ايه معليش يا خويا. Non madame non، لوبيا ياكلوها وحدها والكسكس وحده في زوج non. Bon, ça va, ça va. Vous êtes dans un pays libre, faites ce que vous voulez, mangez comme vous voulez, ok? Aya, bon appétit, hein. سي محمد، سي محمد، دقيقة برك. لا خلي سيدي، علاش راني هارب؟ اسمح لي راني pressé. كي pressé؟ واش كاين يا سيدي؟ خيرت؟ C'est bon. Bon، راني حاب تجيب لي لقمة من كل نوع تاع طعام اللي عندكم هنا في المنيو هذا. لقمة؟ الله يبارك، رانا نشوفوا هنا عندكم طعام من كل، عندنا طعام تاع تلمسان، طعام تاع قبايل، طعام تاع سطيف. جبنا شوية تعيش. ايه عندنا كاع هادشي، بصح ما نسلبوش بشوية. معليش، دير لي طبسي من كل نوع، وشنو؟ À emporter. À emporter. راك تشوف الحال برا، راهو شباب اليوم واحد ي profiter وما ياكل برا خير. اسمع سي محمد، هنا ماشي ماكدو. تحب تاكل؟ روح لي كات en face عند جاري. اي ناي، اي غاول غاول. ويزيد يخزر يا والله غير مغربه، مازال ما جاش. انت وين على بالك وعمرك ما شفتيه؟ اوا هادو اللي في الصاله كامل باين عليهم ماشي نتاع اللي يعرفوا الطياب. لو كان هنا كان يستعمل الموس والفرشيطه باناقه. ويمسح فمه قبل ما يشرب. يقدر يكون سمين مقوت اللي ياكل بزاف. لا لا، هنا راك غلط. هادو اللي يجيو باش يذوقوا يجيبوهم من التلفزيون، يخيروهم رقيقين وضعاف هكذاك باش يتخلطوا مع المشتريه وما نفيقوا لهمش. راكم تهضروا على تاع التلفزيون، كان قاعد لهيه السي احمد حابسو. والله غير بنينه، ماشي كيما العادة. ديما بنينه، انت اللي ما تعرفش تذوق برك. واش راكي تسقادي في الصاله؟ راني نحوس على الفكرة تاع التلفزيون. شحال من خطره قلت لك ما يجيش لهنا، لو كان هو يجي يجيونا les touristes. قال لك جيب سيره القطة يجي نط، جاوك les touristes يا سيدي. اما l'émission شابه في التلفزيون علينا ماشي خسارة. خويا العزيز الله يخليك يا خويا، شوف الموهبة تاع نينا. وشنو؟ نينا خليها تروح للجزائر تسجل روحها. مسعوده وش بيكي هبلتي؟ اللي راح وقته ما يطمع في وقت الناس. نينا صغيرة صح، بصح رزينه. خويا خليها تروح تقرا والمصروف نتاعها كاع ليا. يا اختي انت واش دخلك في المصير نتاع بنتي؟ نينا تاني كي بنتي، يا تقبل يا نبيع حقي في ال resto ونبيعو للبراني. ما شاء الله بنتكم عندها موهبة، كنت جيت في بلاصتكم خليها طلعت من قرايتها في الجزائر. خاصني يهمك عندها يحكم الجعيط، واحد ما قال قدها الساعة. الله يرحم والديك يا خويا، بارك الله فيك، هاك عطيتنا رايك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. على بالك هاد الايامات اللي جازو خممت مليح على المستقبل تاعي. كي راح تولي شواف كي اختك؟ لا لا، دوكا على بالي واش حاب نكون. ماشي كنت حاب تولي journaliste؟ Journaliste في عين نوار ما شكيتش، حاب نشوف بعيد، حاب نروح العاصمة. والعاصمه علاه بدات؟ كاين بزاف les éditeurs. علاه كتبت كتاب؟ كنت رايح نكتب كتاب على واحد خرج من الحبس، بصح كان لازم عليه يعاود يشوف كيفاش يتعامل مع الناس. مليحة الفكرة هذه. دخلت مليح في الشخصية، إنسان جابد روحه ما على بالو بحتى واحد. بصح ما نقدرش نروح ونخلي اختي وحدها. واش حبيت تقول؟ لا لا، ما نخليش اختي وحدها. غير الخير نجاة، شبيه رجلك؟ رحنا درنا واحد التحويسه انا وخويا طويلة. اختي غدوه ما كان لا تجي معايا، غدوه نضرب التحويسه وحدي للرايه باش نشوف ترى. لا لا نروح مع خويا. ايه d'accord، نروحو نديرو تحويسه عائلية. ولو كان تبعو راهو كل يوم. عباك ولا غير فرحت لك. في la rentrée نعقب l'audition. على بالي بلي راح يقبلوك، هكذا تولي تقرا كيما انا في العاصمة. قادرين حتى ما تلاقاوش. وعلاش؟ انت تعاود تولي la fac، تعاود تلاقى صحابك. صح عندك الحق. تعاود تلاقى صحابك لي sûr يكونوا كيما انت نهار جيت. انا كيفاش كنت؟ شكون لا تشيتشي الفواخ الزواخ، وبانت ليه كي تعاود تولي كيما كنت. ما تحملش يشوفوك مع جبايليه تاع عين نوار كيما انا. بصح انا خلاص وليت واحد من عين نوار، هكا نستقبل بنت بلادي بكل فرح وسرور. هنا نقولك حاجة، كنت دايما نخمم كيفاش راح نجوز العام بلا بك. خنيتيني دوكا، كنت ندير حساب كيفاش راح نطلع العين نوار باش نشوفك برك. ايه صح، على حسب واش راني نشوف راك دايرني في بالك شوية. شوية ça va، راني دايرك بزاف من النهار الاول اللي شفتك. شوف ما كنتش راح نلقى وحده من غيرك. ايا les jeunes، الهضرة تحبس هنا. نينا تجي تسكن عندي، الفايدة في القراية، هكذا عينيا ما تخطيكمش. وين راك رايح بها هذا الوقت؟ طالع الجزائر وراني رايح. انت طالع للجزائر، c'est pas normal. تجي صباح لعين نوار وتروح العشية، واش راك تجي دير هنايا؟ مهمة سرية. هكذا عرفت. انت جيت ال inspecteur اللي يخدم معايا تنخطف. واش دخلني انا في ال inspecteur تاعكم؟ انا نخدم في الطبخ. justement كي تخدم في الطبخ لحقت سوا سوا هو disparaît سوا سوا. هيا تبعني ال poste. اوه هذا راك تشوف واقيلا عميناها يا محينك يا عميناها برك. حنا خدينا البوليسي وداك تاع la télévision هاو الشريف لا ودايو. تبعني ال poste، انت البراني الوحيد هنا في عين نواري. ما رانيش فرحان لي بنتي تحبط للجزائر. هاي فوق رقبتنا، الا ما تقرا ولادي لا لا. شوف زكية تعطيك الخبر. قاعدة مش راح يكون عندك الوقت باش تقلق على نينا، على خاطر اللوبيا جديدة نتاعي راح دير حاله. هذه في القطاع كيما الكسكس ديالنا. يا اخي اتفقنا حنا لوبيا وانتم كسكسو يا اخي. OK متفاهمين، كل واحد يدير la spécialité ديالو. خويا قاده شوف عندي واحد السر يزيد في البنه تاع اللوبيا تاعك، وإذا حبيت. وشنو واش راك تقول؟ تمد لهم الاسرار تاع اللوبيا نتاعنا وهما اللي راهم مزاحميننا وانا كنت خبي عليا. non حبيت نقول برك يعني ما تخلقيش روحك مدام، مرتي تعرف تدبر راسها وحدها، عندها العفايس. هذه في القطع. وكيفاش كان دير زمان؟ كيفاش كنت ندير؟ واخا كنت نطيب باللوبيا المسوسه اللي في السوق. يا الخاوه restaurant chinois. على بالكم ناس عين النوار ما يعرفوش ياكلوا بالفرشيطه، رايحين ياكلوا بالمقرطه. اللي راح يجي عين النوار باش ياكل لنا ما غير الروز cantonais. ما تحيروش رواحكم، هنا الناس تحب غير اللوبيا. le couscous. راك تقرا واش راني نقرا؟ زكية.